السلام عليكم خواتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم على خير وبخير. مبروك المنتخب المغربي ومبروك فرحه للشعب المغربي، كلشي فرحان الحمد لله وحنايا فرحانين معاهم. هانتوما كتسمعوا البنات الفرحة من قلب مدينة اكادير، الناس اللي كلشي خارجين للشارع، الكبير والصغير، العيالات، حتى انا هانتوما البنات كلشي خارج فرحان، كلشي ناشط، كلشي الحمد لله. كنقول مبروك للشعب المغربي وكنباركوا للمنتخب وكنقول لهم شكرا بزاف، وكاس العالم ديالنا ان شاء الله هذا العام هذا ان شاء الله يا ربي اكيد غادي يكون الكاس من نصيب المغرب ان شاء الله يا سيدي يا ربي. وكنشكروا المدرب الركراكي، كنقول له شكرا لهاد الفرحة هذه اللي وصلنا ليها. في الحقيقة فرحه اللي خلات الكبير والصغير كاع الناس خارجين كيهتفوا، حتى واحد ما حس البنات شنو كيدير، كلشي كيغوت، كلشي فرحان، كلشي ناشط. سبحان الله العظيم، اول فرحه للشعب المغربي في هذا المنتخب هذا، اكيد غادي نوصلوا. كنقولوا المنتخب ديالنا سير مازال قدام ان شاء الله وغادي توصل، وحنا راه مساندينهم واخا في ديورنا ان شاء الله راه حنا مساندينهم. وهانتوما كتشوفوا المغرب كامل وكنهديو هذا الفوز هذا لسيدنا، كنقولوا له مبروك عليك الفرحة الكبيرة ان شاء الله قريبه، ما بقى ليهاش بزاف البنات. الفرحة الكبيرة هي ان حنا ناخذ الكاس، والكاس راه ديالنا ان شاء الله البنات، ديالنا خوتي خواتاتي المغاربة، الكاس ديالنا. هانتوما كتشوفوا الفرحة ديال ولاد الشعب من قلب مدينة اكادير. كنقول لهم مبروك، مبروك علينا ومبروك على الشعب ومبروك لسيدنا. هذا الانتصار هذا راه كنهديوه لسيدنا، الله ينصرو ويطول في عمره. وكنقول لهم شكرا للمنتخب المغربي، شكرا بزاف وبزاف، لانهم في الحقيقة فرحونا. هانتوما كتشوفوا الفرحة ديالنا كيفاش دايرة. مبروك علينا، مبروك للشعب المغربي، مبروك البنات، مبروك مبروك. في الحقيقة كلشي فرحان وحتى واحد ما عارف شنو كيدير، حتى كلشي الناس غير كيشطحوا كيغنيو، كلشي فرحان في الحقيقة. واش غادي نقول لكم، الفرحة ديالنا راه ما كتخدر حتى بشي ثمن، الحمد لله والشكر لله، وكلشي ناشط وكلشي حتى واحد ما خصاتو شي حاجة، الحمد لله يا ربي. والفريق ديالنا راه كان في المستوى واكيد غادي يوصل، اكيد البنات حنايا راه معاه مساندين الشعب المغربي كامل، مساند المنتخب ديالو، وكنقولوا لهم كملوا، اكيد غادي نوصلوا، اكيد غادي نديو الكاس. الكاس راه ديالنا ان شاء الله، الكاس المغربي ان شاء الله ديالنا الاخوان. هانتوما كتشوفوا، هانتوما كلشي كما قلت لكم، كلشي فرحان، كلشي ما كنبغيش نمشي للشانطي. هانتوما كتشوفوا كلشي بعينيكم، هانتوما خوتي خواتاتي، هانتوما كتشوفوا كلشي بعينيكم. كلشي خارج الشارع، كلشي خارج، كلشي ناشط الحمد لله، وكلشي فرحان. هاد الفرحة هادي كما قلت لكم راه من قلب مدينة اكادير. الحمد لله الشعب كله خارج بكبير وصغير، ومبروك علينا، وكنباركوا للشعب المغربي وكنقولوا لهم ان شاء الله عقبال الماتش الاخر ان شاء الله، واكيد غادي نديوه، اكيد ان شاء الله، اكيد غادي نديو ان شاء الله الكاس البنات. وكنبارك لكم وكنقول لكم ما تنساوش ديروا لي like وتابوناو وتبارطاجيو الفيديو الله يخليكم، وما تنساوش ال like like like. وهاد الفرحة هادي غتوصلنا لفرحه كبر منها ان شاء الله، اكيد غادي نوصلوا هاد الفرحة كبر منها. وهاد الانتصار هذا راه كنهديوه لسيدنا. هانتوما كتشوفوا كل واحد وباش خارج، هانتوما الاخوان كل واحد واشنو عنده، اللي عنده طوموبيل خارج بها، اللي عنده موتور خارج به، اللي كيتمشى برجليه، المهم كلشي الفرحة ديالنا كنعبروا عليها، كل واحد وبالطريقه ديالو كما قلت لكم. حتى شي واحد ما حارم الحمد لله راسو من هذه الفرحة، لان هذه الفرحة راه مسيطرة علينا كاملين، مسيطرة على الشعب المغربي كله، كله فرحان من الصغير حتى الكبير. اللي فرحان كما قلت لكم كيتمشى على رجليه، ما عارفش فين غادي. هانتوما كتشوفوا البنات، راه الدراري خارجين ما عارفينش فين غاديين، كيتمشاو. المهم فرحانين وغاديين دايرين الراية على جدرهم وغاديين. هانتوما كتشوفوا الناس كي كيشطحوا في الشوارع. فرحه تبارك الله. في الحقيقة هذا هو الشعب المغربي، ديما فرحان الحمد لله. كتلقى في السراء ولا في الضراء، اي حاجة بغيتي كتلقى فيها. هذا الشيء اللي كاين البنات. وانا اختاريت هذا الشارع هذا باش نصور فيه، لانه الشارع الوحيد اللي في الحقيقة منفس واحد شوية، ولكن الشوارع الاخرين كاملهم راه عامرين complet البنات. هذاك الشيء علاش صافي البنات انا وصلت لهنا، وغادي نقول لكم بسلامه عليكم والى فيديو قادم ان شاء الله. like البنات، بسلامه عليكم ومبروك علينا.